السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك اليوم إن شاء الله غادي نحاول نشرحوا الدرس الأول ديال البكالوريا اللي هو النهايات والاتصال. إذا أول فقرة إن شاء الله غادي نبداوها هي نهاية الدالة الحدودية. دونك غنحاولوا نديروا تذكير ما سبق بالنسبة للسنة الأولى بكالوريا، غادي نحاولوا نفسروها ونعطيوها حقها هو الأول، عاد ندوزو للحوايج الآخرين ديال السنة الثانية بكالوريا جديدة. إذا أول حاجة خاصنا ضروري من التلميذ أنه يفهم النهايات مزيان، خاصة النهاية ديال الدالة الحدودية، وغادي نحاولوا نديروا إن شاء الله من بعد نهاية الدالة الجذرية وكذلك نهاية الدالة الاعتيادية. إذا أول حاجة بالنسبة للنهاية الدالة الحدودية غادي نناقشوا النهاية ديال الدالة الحدودية عند زائد ما لا نهاية، ومن بعد غادي نناقشوا نهاية الدالة الحدودية عند ناقص ما لا نهاية، وأخيرا غادي نحاولوا نناقشوا نهاية الدالة الحدودية عند إكس اف. دوك غنحاولوا هاد الشرح اللي تنديرو أنا فقط نديرو للتلاميذ اللي هما عندهم مستوى ضعيف بالنسبة للرياضيات، وإن شاء الله إلا تبعتوا معايا مزيان يكون أكيد أنكم غتفهموا الرياضيات بطريقة سهلة. إذا أول حاجة غادي نناقشوا نهاية الدالة الحدودية. إذا نهاية الدالة الحدودية أول حاجة غنديروا نهاية دالة حدودية عند زائد ما لا نهاية. دوك غنحاول نشرح لكم على نهاية الدالة ديال الحدودية عند زائد ما لا نهاية بواحد الطريقة اللي هي سهلة. غنحطوا واحد المثال ونحاول نطبقوه على جميع الأمثلة. نعطيو مثال، عندي مثلا لا ليميت إكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية ديال 2 إكس ناقص 3 إكس أس 3 زائد 4 إكس أس 2. إذا الله يرضي عليكم بالنسبة لنهاية دالة حدودية عند زائد ما لا نهاية، أول حاجة باش نحدد النهاية عند زائد ما لا نهاية، أول خطوة تنخدو تنقلبو على أكبر أس. دونك إلا لاحظتو معايا هنا كاين إكس أس 1، كاين هنا إكس أس 3، وهنا كاين إكس أس 2. دونك غادي نقلب على أكبر أس فيهم. إلا لاحظتو معايا فأكبر أس فيهم هو 3. هذه المرحلة الأولى. المرحلة الثانية مادام أنني خديت إكس أس يعني 3 هو أكبر أس، إذا غنخد إكس أس 3 ونخد مع المعامل ديالو. ماذا نقصد بالمعامل؟ المعامل ديالو بمعنى هذاك اللي كاين حدا إكس، يقدر يكون موجب يقدر يكون سالب. إذا تنخدو بالإشارة ديالو، غنديرو مثلا لا ليميت إكس يؤول إلى بلس لانفيني، غنخدو إكس أس 3 بالمعامل ديالو اللي هو ناقص 3 إكس أس 3. إذا لاحظتوا معايا المرحلة الأولى خدينا أكبر أس، المرحلة الثانية إكس أس 3 مادام أنه أكبر أس غادي نخدو المعامل ديالو. من بعد اش تقول لك؟ تيقول لك إلا كنا تنحسبوا النهاية بلس لانفيني ديال دالة حدودية تنخدو أكبر أس، من بعد تنشوفوا الإشارة ديال المعامل. دونك الإشارة ديال المعامل كي دايرة سالبة، إلا كانت الإشارة ديال المعامل سالبة تنديرو ناقص ما لا نهاية، وإلا كانت الإشارة ديال المعامل موجبة تنديرو زائد ما لا نهاية. باش تفهموا أكثر غندير واحد المثال آخر. عندي لا ليميت إكس يؤول إلى بلس لانفيني 4 إكس ناقص 3 إكس أس 2 زائد 4 إكس أس 5. دونك أول حاجة إلا لاحظتوا معايا فأكبر أس هنا هو 5. لاحظتوا معايا كاين هنا 1 كاين هنا 2 وكاين 5، إذا أكبر أس هو 5. إذا غنديرو يساوي لا ليميت إكس يؤول إلى بلس لانفيني أول حاجة ديال أكبر أس إكس أس 5 هو إكس مع أكبر أس، وغادي نحطو المعامل ديالو. إلا لاحظتوا المعامل ديالو هو زائد 4. حاولوا تعلموا بأن المعامل تاخدو مع الإشارة ديالو. شتي هنا؟ إذا هنا تأتينا ديريكتومون زائد ما لا نهاية. فهمنا؟ ندوزو المرحلة الثانية هي نهاية دالة حدودية عند ناقص ما لا نهاية. دونك بالنسبة لنهاية الدالة الحدودية عند ناقص ما لا نهاية فهي نفس الطريقة بالنسبة لزائد ما لا نهاية، ولكن كاين فيها فقط بعض التغيرات. نديرو مثال باش نفهمو هاد التغيرات. دونك عندي لا ليميت إكس يؤول إلى ناقص ما لا نهاية، عندي 2 إكس أس 3 زائد 4 إكس ناقص 5. إذا 2 إكس أس 3 زائد 4 إكس ناقص 5. إذا بالنسبة لا ميم شوز اللي درنا بلس لانفيني غنديروها في ناقص ما لا نهاية. غناخد أول حاجة أكبر أس، هنا عندنا إكس أس 3 وهنا عندي إكس أس 1. إذا أكبر أس هنا هو 3. إذا غنديرو تساوي لا ليميت إكس يؤول إلى ناقص ما لا نهاية ديال 2 إكس أس 3. إذا تنخدو بالمعامل ديالو، إذا تاخدو أكبر أس من بعد تنخدو المعامل ديالو. هنا كاين قاعدتان. القاعدة الأولى إذا كان الأس
دونك في ناقص ما هنايا ماشي زائد ما هنايا، تنشوف فقط الاشاره ديال العدد وتنحطوها. الا كانت موجبه تنديرو زائد ما هنايا، الا كانت سالبه تنديرو ناقص ما هنايا. ولكن بالنسبه لناقص ما هنايا تناقشوا الاس ثم الاشاره. المهم الا كانت عندي الاس، الا كان عندي الاس فردي تنشوفوا الاشاره ديال اثنان. دونك هنا اذا كان عندي الاس فردي تنشوفوا الاشاره ديال اثنان اللي هي موجبه، تنديروا العكس ديالها، تنديروا الناقص وتنديروا ما لا نهايه. غادي نعاود، قلنا في ناقص ما نهايه الا كان الاس فردي، الا كان الاس فردي تنشوفوا المعامل اللي كاين حداه الاشاره ديالو موجبه، تنديروا المقابل ديال هذا الموجب اللي هو سالب تنديروا ناقص ما نهايه. نشوفوا المثال الا كان زوجي، عندي لا ليميت اكس يؤول الى ناقص ما نهايه ديال 3 اكس أس 4 ناقص 2 اكس زائد 6. إذا هنا إلا لاحظتوا معايا فتناخذ دائما أكبر أس، هنا إكس أس 1 وهنا إكس أس 4. إذا غنديرو يساوي لا ليميت إكس يؤول إلى ناقص ما النهاية وغتولي هنا 3 إكس أس 4 تناخذوه بالمعامل ديالها. إذا لاحظوا معايا هنا في المثال اللي سبق قلنا ودي إلا كان الأس فردي تنشوفوا الإشارة ديال المعامل اللي حداها وتنديروا المقابل ديالها، هنا زائد تنديروا ناقص تنديروا ما لا نهاية. بالنسبة للأس زوجي إلا جاوب الله كان الأس زوجي، ماذا نقصد الأس زوجي؟ يعني مضاعفة العدد اثنان. تنشوفوا المعامل اللي هو 3 الإشارة ديالو كي دايرة موجبة تنحطوا نفس الإشارة اللي هي موجبة، دونك زائد ما لا نهاية. إذا الخلاصة اللي غادي نقدروا نقولوا بالنسبة للنهاية الدالة الحدودية عند ناقص ما نهاية، دونك أول حاجة تنخذوا أكبر أس، من بعد تنخذوا مع المعامل ديالو. دونك هنا تنديروا قاعدتان. القاعدة الأولى إلا كان الأس فردي تنشوفوا المعامل بالاشاره ديالو، المعامل دابا 2 الاشاره ديالو زائد تنديروا المقابل ديال الاشاره ديال زائد تتولي ناقص تنديروا ناقص منها. بالنسبه للمثال الثاني الا كانت اس زوجي تنشوفوا الاشاره اللي كاينه عندي مع المعامل هي اللي تنحطها هنا. المهم ندوزو الفقره الاخيره في نهايه الداله الحدوديه اللي هي نهايه الداله الحدوديه عند اكس صفر. دونك بالنسبه للنهايه الداله الحدوديه عند عدد اكس صفر تنقصدو اكس صفر يعني عدد، فهي سهله جدا. دونك كنحاولوا نديروا واحد المثال باش تفهموا النهايه الداله العدديه عند اكس. دونك عندي مثلا ليميت اكس يؤول الى عدد مثلا 2 ديال داله حدوديه اكس اس 2 ناقص 3 اكس زائد 4. فالنهايه ديال داله حدوديه يعني عند عدد فهي اسهل حاجه فقط تعويض، تنديروا تعويض مباشر للداله. اذا كيفاش نديروا هذا التعويض؟ غادي نعوض فيما لقيت اكس نرجعو لاكس غادي نعوضو بالقيمه ديال 2. لا ميم شوز بالنسبه لاكس هنا غادي نعوضو بالقيمه ديال 2. دونك غندير 2 أس 2 ناقص 3 مضروبه في 2 زائد 4. دونك هنا 2 أس 2 4 ناقص 3 في 2 6 زائد 4. اذا 4 ناقص 2 ناقص 6 يساوي ناقص 2 زائد 4 فهو يساوي 2. إذا هنا علاش درت الأقواس هنا؟ لأن ممكن يكون العدد سالب، دونك دائما حاولوا تعلموا بأنكم ديروا الأقواس لأنه ممكن يطيح في عدد سالب. مثال كذلك عندي لا ليميت إكس يؤول إلى ناقص 2 مثلا ديال إكس أس 2 ناقص 3 إكس زائد 4. دونك تيكون دائما النهاية عند عدد فهو تعويض مباشر، تنديروا ناقص 2 دونك يساوي ناقص 2 أس 2 ناقص 3 مضروبة في ناقص 2 زائد 4. إذا هنا دائما إلا كان الأس من مضاعفة عدد 2 هذا الناقص تيمشي، و 2 أس 2 هي شحال؟ هي 4. ناقص في ناقص تعطينا زائد 3 في 2 هي 6 زائد 4. إذا 4 زائد 6 هي 10 زائد 4 هي 14. يعني اون جينيرال ممكن نقولوا بأن نهاية يعني لا ليميت إكس يؤول إلى إكس صفر ديال دالة اف إكس فهو اش تيساوي؟ تيساوي اف دو إكس صفر، يعني صورة العدد إكس صفر بالنسبة للدالة. هذه هي القاعدة اللي خاصنا نطبقوا في العدد. المهم الخلاصة التركيبية بالنسبة لنهاية دالة حدودية هي الخلاصة شنو هي؟ هي إلى عندي لا ليميت إكس يؤول إلى بلس لانفيني ديال أ إكس أس 1 plus bx أس n moins 1 plus cx أس n moins 2 plus ainsi de suite
دونك في هذه الحالة دائما بلوس لانفيني تنقولو لا ليميت إكس يؤول إلى بلوس لانفيني ديال أكبر أس بالمعامل ديالو هكذا. دونك هنا بالنسبة لبلوس لانفيني عندي حالتين تناقشو فقط المعامل كما قلنا في التطبيق الأول. إلا كان أ موجب تنقولو في النهاية بلوس لانفيني، إلا كان أ سالب تنقولو في النهاية ناقص ما للنهاية. إذا في بلوس لانفيني دائما تنشوفو فقط أكبر أس، من بعد المعامل تنشوفو الإشارة ديالو كانت موجبة بلوس لانفيني، كانت سالبة موان لانفيني. هذه بالنسبة لبلوس لانفيني. بالنسبة لموان لانفيني لا ليميت إكس يؤول إلى ناقص ما للنهاية ديال أ إكس أس إن بلوس بي إكس أس إن موان زان بلوس أنسي دو سويت دي. دونك بالنسبة لا ليميت إكس يؤول إلى ناقص ما النهاية ديال أ إكس أس إن يعني أكبر أس. دونك هنا تناقشو جوج حوايج. الحاجة الأولى تناقشو إن. دونك هنا إن إلا كان إن زوجي، دونك في حالة إلا كان إن زوجي عندي دو كا. إلا كان أ موجب تنديرو زائد ما لا نهاية، إلا كان أ سالب تنديرو ناقص ما لا نهاية. كما شرحت لكم في المثال الأول، المثال ديال ناقص ما لا نهاية قلنا بأن لا ليميت إلا كان أس زوجي تنشوفو المعامل الإشارة ديالو هي اللي تنحطو، إلا كانت موجبة تنديرو زائد ما لا نهاية، إلا كانت سالبة تنديرو ناقص ما لا نهاية. الحالة الثانية إلا كان إن فردي، دونك فردي هنا تاني نفس القضية حالتين. إلا كان أ أكبر من صفر تيولي ناقص ما لا نهاية تنديرو العكس ديال الإشارة، وإلا كان أ سالب تنديرو بلوس لانفيني.